البريوش ديالنا. انا بيان سور نعطيكم نصوبو و ميم طون نقول لكم المقادير كومسا باش نربحوا الوقت بلا ما نطول عليكم لا فيديو. دونك نديروا واحد بيضه، نحتاجو بيضه وحده، تنديروا معاها واحد ساشي د لافاني، نديروا واحد 3 المعالق كبار حتى 4 المعالق كبار ديال سكر سنيده، تيبقى بطبيعه الحال على حسب الذوق. 1 2 3 ندير 4 المعالق. تنديروا واحد قبيصه د الملحه، تيجي زوين هذا البريوش، تيجي فريمون مقطن وطب. نتوما تشوفوا في الاخر كيفاش نحلو لكم كيفاش يكون. تنضربوا هذا نخلطوا هذا الشيء. دابا غادي نزيد كاس ديال الماء، نديروا واحد كاس الحليب دافي، كاس ديال نفس الكاس اللي غادي تعبروا به الماء ولا ديروا فيه الحليب، ولا نكملوا به كاع العبارات اللي بقاو. دونك درنا بيضه، واحد ساشي ديال الفاني، قبصه د الملحه، 4 المعالق ديال السنيده، و كاس ديال الماء وكاس ديال الحليب دافي. دابا غنديروا نفس الكاس اللي كنا عبرنا فيه، غندير كاس لاروب ديال الزيت. كيف تشوفوا كاس ما عامرش، كاس لاروب ديال الزيت. بعد ما تخلط ليا هادشي مزيان، دابا غادي نزيد معلقه كبيره ديال الخميره، نحاول نذوبها في هاد الخليط هذا. معلقه كبيره ديال الخميره كيف تشوفوا. انا غنكمل نحرك هاد الخليط ديالي حتى مابقاوش يبانو دوك الحبيبات ديال الخميره ونرجع لكم. كيف تشوفوا بعد ما حركت مزيان داك الخليط ديالي شتي كيتولي. دابا غادي نزيد ليه الطحين. بالنسبه للطحين حتى انا مولفه تنصوبو تيهز ليا 4 حتى 5 ديال الكيسان ديال الطحين، مي عاوتاني على حساب النوع ديال الدقيق اللي عندي هاد المره هادي. انا غادي نشوف. دونك هذا الكاس الاول، الكاس الثاني،
نحركو بحال هكا مزيان. 2 كيسان ديال الكحل اللي درنا. دابا غادي نزيد 2 كيسان الاخرين اللي بقاو ونشوف واش خصني نزيد الخامس ولا لا. با فورسيمون يكونوا 5 د الكيسان، يعني يقدروا يكونوا حتى 6 كيف قلت لكم، على حسب يعني الدقيق اللي عندكم واش يشرب ولا لا. دونك ها هو الكاس الثالث. والكاس الرابع. غادي ندير هاد لو بول ديالي في العجانه في لو بيتران كوم سا باش يتعرك ليا مزيان. كيف تشوفوا انا عندي هنايا باقي العجينه ديالي جاريه، غنزيد الكاس الخامس. كيف تشوفوا انايا العجينه خاص تكون بحال هكا خفيفه، ماشي بزاف كاع تجي تتلصق في اليد، ولكن ماشي خفيفه كاع بزاف وماشي قاصحه كومسا باش يجينا رطب. انايا هزت ليا 5 الكيسان ونص تاع الطحين في الطوطال، دونك 5 الكيسان ونص تاع الدقيق. دابا غادي نغلف هاد لو بول ديالي ونخليه حتى يخمر ونرجع لكم. كيف ما تشوفوا بعد ما خمر لينا خمرت داك العجينه تتولي بحال هكا، تتضاعف الحجم ديالها بحال هكا تتنفخ. دابا غادي نخوي ديجا خديت المول اللي غادي ندير فيه البريوش. انا عندي هاد المول هذا ديال الزاج على شكل مستطيل، هو اللي غادي ندير. تقدروا ديروا على شكل مول داير تجيكم يعني بحال الشهده تجي دايره. تقدروا ديروا مول ديال الكيكه اللي فيه داك اللي خويه فيه خويه الوسط تيجي داير بحال شكل ورده، يعني على حسب نتوما لي مول اللي عندكم. المهم برينسيپ انه تيجي رطب وتيجي فريمون زوين وتياخذ لا فورم ديال داك المول اللي نتوما درتو. دابا غادي ناخذ هاد العجينه ديالي، غادي نحيد منها داك الهواء اللي يدخل ليها، وغنشكل بها كويرات اللي غادي ندير في المول، غنستفهم في المول. كيف تشوفوا بعد ما درت داك الكويرات ديالي في المول، درت لهم عطيتهم السلوفان ونخليهم عاوتاني يزيدوا يخمروا تيتنفخوا ليا واحد شويه. عاد غادي نسقيهم بواحد لاصوص تنديروا فيها صفر ديال البيضه، شويه ديال الزيت، شويه ديال الفاني، نص طاشيه ديال الفاني غير شويه، وشويه ديال الحليب. كنحركوهم. هذه هي اللي غادي تعطينا داك اللون وداك المذاق زوين ديال الفاني اللي غيكون في القرص. دابا غنخلي القرص نغطيه نخليه تيخمر، من بعد غادي نسقيه بهاد لاصوص هادي وغنفلحو من الفوق ونخشيه في الفران. ابقى نرجع لكم باش تشوفوا النتيجه النهائيه. كيف ما تشوفوا بعد ما خمر ليا داك البابيوش، مبقاوش داك الكوارع تيبانو سيباري ولا تيبانو ملاصقين، مبقاش داك ليسباس بيناتهم. يعني هذه الخمره الثانيه ديالهم. دابا غندير فيهم ناخذ المقص وندير فيهم بحال علامات في بحال هكا من الفوق. ديروا الشكل اللي بغيتو بحال هكا، وغندهنهم بداك الصفر بيضاء بلاباني والحليب وشويه الزيت اللي كنا درنا قبيله خلطناهم. ندهنهم غير شويه من الفوق
مازال ملي غيطيبو غيزيدو يتنفخو كتر، وغتشوفوا الشكل ديالهم كيفاش غيجي، تيجيو فريمون زوينين. تقدروا ديروا، كاين اللي بغى يدير عليهم زنجلان، كاين اللي ولا الساينوج، ولا باغ اكزومبل تقدروا تعمروهم الوسط بمغصوه تاع الشكلاط ولا بالجبن. انا تنفضلهم بحال هكا، تعجبوني بحال هكا عاديين. ندير هاد الكريسات بحال هكا وغندخلهم الفران تنشعل عليه انا غير من التحت ديال الضو، تنشعل عليه غير من التحت حتى تيتحمر من التحت يتنفخ، ملي تيبان يشد اللون من التحت يعني ولا صافي طاب من التحت وشد داك لاكولور دوغي ديالو وبقى غير من الفوق، ديك الساعه تنطلع اللاطه الفوق وتنشعل من الفوق وتنطفي لتحت. كيف تشوفوا ابري ما طاب لنا البريوش تيجي بحال هكا، تيجي فريمون طب. نتوما كيف تشوفوا، كيف تشوفوا ابري ما طاب البريوش تيجي بحال هكذا، تياخذ هاد لاكولور هكا دوغي، تيجي فريمون زوين وطب. نحل لكم وحيده تشوفوها كيف جات. هنا باقي سخون، تيجي فريمون طب. نتمنى تجربوا هاد الوصفه هذه وتردوا عليها خبر، حيت يستاهل ان الواحد يصاوبو، حيت يجي فريمون لذيذ بزاف وبصحتكم وراحتكم. وباش توصلوا بمزيد من الوصفات ديالي واقتراحات، نتمنى انكم تضغطوا على زر لايك وتابوناو في لاشين ديالي كوم صا باش فيما يكون شي فيديو جديد يطلع لكم. ميرسي بوكو، باي باي.